اهلا ومرحبا بكم كاملين في la chaîne ديالي عاوتاني. شكرا بزاف على التتبع اللي كتعطيوني وعلى كاع les commentaires اللي كتخليو لي، كنقرا كلشي بحال اللي قلت لكم. اليوم غادي نبدلو شوية من المكياج، غادي نهضروا على الضفار. الا كنتو كتبعوني في la page راني كن poster بزاف ديال التصاور على ضفاري، حيت كيعجبني نعتني بضفاري ويكونوا ديما مصوبين. اليوم كنت غندير صباغه، قلت علاش ما نديرش فيديو نقول لكم كيفاش كندير la pose vernis. اول حاجة قبل ما كنبدا كنبرد ضفاري، ما عمري ما كنبردهم بهذا الحديد، كنبردهم بهذا ديال الكارطون. هذا الحديد ما كيطولش الضفار، كنت قريت عليها بزاف الحوايج وكيجرحهم وما كيدير حتى شي حاجة مزيانه. كنقطعهم الا كان فيه ما يتقطع. كنوجد حدايا واحد les cotons-tiges، ما عرفتش كتشوفوهم، ها هما. donc هادو اللي كيمسحوا بهم الودنين باش كنديرهم في مادونا اللي ها هو هنايا، ولا كنستعمل هذا الا بغيت نمسح ضفاري قبل الا كانوا مازال ما ممسوحينش. شنو هما؟ كدير صبعك في التقيبه الا كانت كتبان لكم، وكنبقى ندور حتى كتسالى الصباغه. حاجة وحده كنت باغا نقولها لكم هي هذا، الا كنتو لقيتوه حاولوا تشريوه. ما عرفتش واش عمركم شفتوا هذا. هذا الا كان عندكم les cuticules وما الجليدات اللي تيكونوا هنايا، تيقدر نزوميو، تيقدر يدفعهم هكا، تيقدر يدفعهم. وهاد الجهة هادي تتحيدهم تتنقيهم، يعني ها الجهة الاولى وها الجهة الثانية. الا طحتوا في شي واحد بحال هذا حاولوا تشريوه. وهذا brosse ديال المكياج اللي كتكون هكا شوية كيعيطوا لها biseautée اولا معوجة، كنستعملها باش نقاد الصباغه ديالي. غادي نبداو، غادي نستعمل هاد الصباغه ديال Essence. ها نتوما حاولوا تشوفوا اللون، ما لقيتش فيها une référence. donc غنديروا une première couche في الضفار كاملين من غير في الضفر الرابع. علاش غتقولوا لي؟ حيت بغيت نديرو نبدل بداك ال doré اللي كتشوفوه في الكاميرا دابا. انا كنحاول ندير الصباغه مرة واحدة، ما كنبقاش ندير كل مرة نغطس في le pot، صبع واحد كندير فيه مرة واحدة. علاش؟ غير باش نعرف راسي شحال produit كنستعمل وباش ما نديرش واحد la couche غليظة بزاف. donc ها نتوما كما كتشوفوا كندير هكا، الصباغه قديمة شوية يعني ثقيلة، و couche وحده كنظن في هاد الصباغه بالضبط couche وحده كتصلح كتقد زعما pardon. donc هاد الصبيع هذا علاش الاخراني عندي طويل بزاف بزاف، منكم كيسولوني، بعدا هو الوحيد اللي ما كيتهرش دغيا و كيعجبني يكون طويل، كنقدر نحل به شي حوايج الناس اخرين ما كيقدروش يحلوهم. alors غادي نديرو هاد الضفر الاخير، كنحاول من زعما le maximum ما نرجعش le pot. une fois ندير ال produit في ضفري نخدم بهذاك ال produit اللي عندي هنا صافي، حيت على ما رجعت في le pot عاود هذا كتنشف الصباغه ما كيجي داكشي مخلوط ما كيعجبنيش. انا درت هادوك الضفار بربعه، سدوها حطوها هنا. ناخذ دابا هاد الصباغه ها هي، حاولوا تشوفوها ديال H&M doré شوية، ها هي. كناخذ منها شوية ال produit، كنحماق على هذا اللون، كيعجبني vraiment بزاف. ضفاري ماشي تال تما هاد الايام، ولكن قلت ندير معاكم نقسم معاكم كيفاش كندير الصباغه وكيفاش كتعجبني تكون الصباغه. donc هنا مورا couche وحده غنلقاو شي حاجة ما مصوباش مزيانه نعاودوها. البلاصة اللي كتبان لي ما مصوباش، واخا عندي واحد اللي كينشف الصباغه ديما كنبقى ندير هكا في فمي، ما عرفتش علاش. alors غنقادو هاد الضفير، هو المهم حنا بيناتنا ماشي ضروري يكون داكشي parfait. هي بدات تقال الصباغه حيت شوية قديمة، ولكن غادي نخدمو بها. نشوف الا ما نسيت والو، نسيت هاد الجهة غنعاودها. ها انا بصباغه deux couches. هادوك اللي بقى هنا في الجنيبات اما كنحيدهم بيدي ولا كنخليها حتى تنشف، ولا كناخذ هذا كنغطسو في مادونا. Donc كندير فيه مادونا، وداك ال produit اللي كيبقى لي كنجي هنايا وكندوزو هكا. دابا غندوزو l'effet mat اللي قلت لكم غادي نديرو حيت كيعجبني. هذا راه غير الظل ماشي يدي اللي فيها شي حاجة. غنحاول ندير صبع لا باش تشوفوا كيفاش كيجي، وعاد نشرح لكم علاش تيعجبني، باش نقول لكم زعما علاش كيعجبني، ماشي نشرح لكم، ما كنشرحوش هادشي. Alors غادي ندير هنايا une base هكا. كنتمنى نكون داخل الكاميرا. OK غندير صباع كاملين ونخلي غير واحد باش نوريكم الفرق. كنت قلت لكم واحد l'astuce في la page ديالي، كنت قلت لكم الا بغيتو الصباغه تنشف دغيا ديروا يدكم تحت الغوبيني، ماشي الماء يكون مجهد، يكون خفيف، ودوزوها واحد 10 ثواني ولا 15 ثانية تتنشف الصباغه. كانت قالت لي واحد البنت تتقرا معايا وبقيت عاقلة على هاد النصيحة ديالها. Donc خليت راه الصبع الوسطاني اللي ما فيهش ال mat، و bien sûr هذا اللي كيبري انا بغيتو يبقى هكا كيبري، ما بغيتش نديرو mat. غادو تشوفوا واحد الفرق في اللون، كنتمنى ينشف هادشي دغيا. عندكم طريقه اخرى باش تنشفوا ضفاركم، هي انكم تبقاو تحركوا هكا وداكشي راكم عارفينه. شو هاد الوسخة اللي بقات لي تصباغ. ها نتوما شوفوا l'effet mat و l'effet brillant ما بين هاد جوج ديال الصباع. نحاولوا نديرو zoom، شتيو voilà. Donc هذه درنا une pose vernis سهلة. المرة الجاية ان شاء الله نحاولوا نديرو شي حاجة معقدة على هادي. شكرا، نتلاقاو مرة اخرى، بسلامه.